عسلامة، مرحبا بكم في دوس. دونك اليوم باش نبداو في سيري جديدة تاع فيديو كونسيرنون الفيديو سيرفيونس، واللي باش نحكيو فيها على سيستم جديد نتاع الدهوا اكس في ار 4.0. دونك كيما تشوفوا اللي باش يتحل لنا دي في ار، باش تجينا الفاس هذيا لينيسياليزاسيون تاع الاكس في ار نتاعنا. دونك اول حاجه باش تقوم بها اللي هي تختار الريجيون نتاع لومبلاسمون نتاعك. دونك احنا الريجيون نتاعنا اللي هي تونس، اللونغ نتاعنا فرونسي، وعندنا الفيديو ستاندارديزاسيون نتاعها اللي مشتقها يا بال يا ان تي اس سي. دونك احنا بار ديفو نحطوها بال. الديفيرونس ما بين البال والان تي اس سي، دونك البال نورم اوروبيان ماكسيموم تاع فريم بار سكوند نتاعها 25، والان تي اس سي نورم امريكان قليل ونستعملوه هنا، توصل الفريم الاف بي اس نتاعها لو 60 وفما حتى لو 120. دونك كليكيو نيكست. دونك هنا هذايا الكونديسيون جينيرال نتاع ليسونس، نعملو لو اكور، كليكيو سويفون. دونك سولون الريجيون اللي اخترناها عرف الاكس في ار الريجيون نتاعنا اللي هي في الافريك، وحدد الوقت نتاعك ديريكتومون اوتوماتيكمون. دونك هذه راهي حاجه مهمه للريجيون باش تحطوها، خاطر حتى عندها دخل في البير تو بير. دونك بارفوا الانستالاتور ما يسيليكسيونيش الريجيون اكزاكتومون نتاعو، هو يولي يلقى اشكاليه بعد اللي هو البير تو بير ما يمشيلوش في وسط الاكس في ار. دونك ماذا بينا هنا الريجيون نتاعك تحطها ديريكتومون سولون لو بلاسمون محطوط عليه الاكس في ار. دونك نكليكيو سوفون. دونك هوني تو باش نعديو الفاز لينيسياليزاسيون تاع الباسورد نتاعنا، واللي الباسورد لازم متكون اقل حاجه من 8 كاركتير، متكونه من دي شيفر ودي زالفابيتيك. دونك هنا باش نحطو المود باس نتاعنا اللي انا باش نحطو ادمين 1 2 3. دونك هنا كونساي مود باس اون كاو تحب انديكاسيون للباسورد نتاعك نهار اخر بليك شي تنساه، كليكيو سويفون. هنا دونك الشيما كان تحب تحطو شيما، تنجم تصور الشيما نتاعك تصورو مرتين وتحط شيما، كان ما تحبش تحطو تعمل له انيوري. انا بار اكزومبل ما نحطش الشيما في ديفر، نحلو كان بالباسورد نتاعي. دونك نعمل انيوري. دونك هوني تو نجيو للفاس 3 اللي هي باش نتابيو لادريس ميل. دونك لادريس ميل دو بريفيرونس نتابيوها في وسط الاكس في ار اون كاو نهار اخر الانستالاتور يضيع المود باس، ولا بار ان موفي اوتيليزاسيون تاع اليوتيليزاتور تاع دي في ار يجي من غير ما يشعل يدخل الحاجه في المنيو ويبدلوا الباسورد. دونك انت باش ما تقعش في اشكاليه اون كاو نهار اخر الباسورد تنساه ولا ضيعته ولا ما تعرفوش شنو هو، دخل الميل نتاعك باش تنجم تعمل رينيسياليزاسيون نهار اخر نتاع الباسورد هذاك. دونك نحط لنا الميل. دونك فما زاد السوليسيون اخرى اون يبدا الدي في ار هذاك ماهوش كونيكتي على الانترنت، تنجم تعمل لي كيستيون سيكوريتي نتاعك. خاطر انت كي تحط ميل مش تعمل رينيسياليزاسيون فما كود ماشي تبعث على الميل نتاعك تبعثوا لك دواء، باش تنجم تدخل تعاود تعمل رينيسياليزاسيون نتاع الباسورد. وتنجم زاد حاجه اخرى تحط لي كيستيون سيكوريتي باش تعمل رينيسياليزاسيون تاع المود باس نتاعك اون نسيت المود باس. دونك انا كيستيون سيكوريتي هنا مش نعدي باش نحطها. دونك نكليكيو اوكي. دونك هذه الفيريفيكاسيون تاع الميساجور اوتوماتيكمون تاع الاكس في ار، تحب هو يعمل فيريفيكاسيون اوتوماتيكمون لي ميساجور الموجودين توا ولا تحب ديزاكتيفيها. دونك نحطوها دو بريفيرونس اكتيفي اون كاو فهمشي بوغ في وسط الاكس في ار ولا كوريكتيف يتيليشارجي الميساجور يصلح البوغ هذيك. دونك كليكيو سويفون. دونك هوني باش تختار النوم تاع لاباري نتاعك، نيميرو دو لاباري، المود اي هذا اللي موجود في الاي 2. دونك هنا تختار الانتيليجنس تحب تاكتيفي، باسكو الاس ام دي سمارت موشن ديتكشن اللي هو اللي يفرق ما بين الكور ايمان والفيكول. دونك هنا ديفي البروسيسور نتاعو في وسطو انتيليجنس ولا يفرق في التصويره ما بين انيمال وما بين كور ايمان وما بين فيكول موتوريزي. دونك هذه برشا الحكايه هذه تساعدنا برشا في النوتيفيكاسيون، قللنا لي فوس اليرت. دونك اللانجويج نتاعنا نحطوها فرونسي. نورم فيديو دونك احنا اللي حكينا عليها البال ولا ان تي اس سي. ريليكتير انستونتاني، طون دو ديكونيكسيون دونك الوقت اللي ديفير يقعد المينيو نتاعو محلول
وقتاش بعد 10 دقائق عاود يتسكر ويطلب عليك المود باس باش تدخل. باردو نافيغاسيون، دونك انت تكوشي باش تطلع لك باردو نافيغاسيون في المنيو. سونسيبيليتي نتاع السوري نتاعك. دونك عندنا هذا حاجه اخرى اللي هي بارامتر دو ليكرون لور دو لا ديكونيكسيون. دونك هذه وقت اللي تحب تصير الديكونيكسيون من البارامتر نتاع الدي في ار، شنو هما لي كاميرا اللي يقعدوا افيشي اون طون ريال. دونك كوني باغ اكزومبل انا نحب مثلا الكاميرا نيميرو 4 مركب انا ايكرو وما نحبش تقعد اذا انت عامل ايكرون في مثلا عندك بيرو وعامل الايكرون تاعك في السكرتيره ولا في اللاكاي، وعندك الكاميرا نيميرو 4 مثلا راكبه في بيرو، ما تحبش البيرو هذاك الناس الكل تتفرج عليه. دونك ديكوشي الكاميرا نيميرو 4 تعمل لها اوكي، تولي هذه وقت اللي ديكونيكتي انت من الميديا ما عادش تطلع لك ديريكتومون على فيشاج، تطلع لك فيها كادنا. نكليكيو سوفون. دونك هوني تو الريغلاج دور قلت لك انا. دونك الاكس في ار 4.0 هذا سولون اللوكاليزاسيون نتاعك في الريجيون اللي حطيتها يعرف لور تاع الريجيون هذيك اوتوماتيكمون. نكليكيو سوفون. دونك هوني هذا يعطيك هنا البارامتراج نتاع الادريس ريزو نتاعو هو. دونك هو انت لنا تحب تقلب خاطر تو فما لي موديم وريدو ولا موديم نتاع رابيدو ماهمش البلاج ريزو نتاعهم على الان، فما على الصون. دونك انت بارفوا اذا ما تعرفش البلاصه اللي راكب فيها شنو هو البلاج نتاع الادريساج اللي مستخدم عليه، نجمو نكتيفيو جهاز سي بي اوتوماتيكمون يولي هو ياخذ ادريس اي بي اوتوماتيك دي في ار بها هي تعرف البلاج نتاع الريزو اللي مستخدم عليه. دونك اذا هنا عندك دي كاميرا اي بي انت باش تكونفيغوريهم سولون الادريس اللي مش يعطيها لك الموديم، تعرف تكونفيغوري الكاميرا اي بي نتاعك على بلاج ريزو مستخدم عليها ديريكتومون. دونك كليكيو سوفون. دونك هوني زاد مش يعطينا الفاز نتاع البير تو بير. دونك تنجم ديزاكتيفي انت بير تو بير اونكاو عندك مثلا اكسي بر ادريس اي بي فيكس، تحل البور تاع الدي في ار في الموديم في الناد، تولي تاكسيديرو بالادريس اي بي فيكس ديريكتومون في هذا بير تو بير، ولا تاكسيديرو على الكلاود بتاع الدواء ديريكتومون على البير تو بير. دونك هنا اذا اللي تاع اون لين تعرف اللي هي الكونيكسيون ليتابليسمون نتاعها صار ودي في ار نتاعك ولا اون لين وتنجم تاكسيديرو اترافير لابليكاسيون جي دي ام اس اس ولا دي ام اس اس تو جديد. دونك نكليكيو سوفون. دونك هوني تو مش يعطينا في الفساد هذه الموديفيكاسيون تاع الريزوليسيون تاع الكاميرا، الكومبريسيون اتش 265 ولا اتش 264 لي فريم بار سكوند، قداش من فريم بار سكوند تحب تونجستري لك الكاميرا، وفي الفلي سكوندير. دونك لافيشاج نورمالمون نحطوه احنا دي ان قداش من فريم بار سكوند. نكليكيو على البلوس هذه اونكو اذا انت عندك مثلا كاميرا ميكرو انتيغري باش تكتيفي لها الاوديو نتاعها. دونك نحطها الكومبريسيون تاع الاوديو جي 711 ا ونحطها لنا اتش دي سي في اونكو اذا انت الكاميرا نتاعك ميكرو انتيغري. دونك لازم السورس نتاعها اتش دي سي في اونكو اذا انت وفي الكا كونتريل اذا الدي في ار نتاعك ركبت عليه انت ميكرو ابار في السورتي اوديو اللي في وسطه هو. دونك نولي نحطوها لنا احنا مش اتش دي سي في، تحطها لوكال ديريكتومون. نكليكيو اوكي. دونك نمشيو سوفون. دونك هذه كابتور سناب شات. دونك تحب تعمل دي سناب شات انستونتاني اون فوا. شو سوفون. دونك هنا يعطيك الكونفيغوراسيون تاع الديسك تحب وقت اللي تلعب الديسك تعمل له ليكرازمون ولا تحب تعمل له اري اونكوتي ما تحبوش يفسخ لك دي دوني صاروا ديريكتومون. تحب وحدك تشوف عندك شي باك اب تحب توظف لونجسترمون القديم وبعد تعمل الريكروتير، ولا ديريكتومون تحب ديريكتومون يكرازي لك هو بار ديفو ديجا اكرازي. دونك هنا تختار انت الدوري نتاع الفيشي ليكروتير نتاعو قداش تقعد 60 مينيت اللي هي بار ديفو، و سوبريسيون دي فيشي اكسبيري اونكو عندك فيشي قديم برشا يولي شي هو سوبريمي اوتوماتيكمون. دونك هي ديجا بار ديفو يعمل جوست ليكرازمون. نكليكيو سوفون. دونك هوني تو باش نجيو للكونفيغوراسيون تاع البلانيفيكاسيون في وسط الديسك. كيفاش تحب تعمل لونجسترمون تاعك؟ اسكو تحبوا بار ديتيكسيون موفمون ولا تحبوا كونتوني ولا تحبوا انت في وسط النهار مثلا في بيريود معينه تحب تخدم لك كونتوني، وفي بيريود اخرى في نفس النهار هذاك تحب تخدم لك ديتيكسيون موفمون. دونك الكونفيغوراسيون هذه باش تولي تكونفيغوريها من لونغروناج هذايا اللي هنا. دونك انت تختار هنا تحب تاكتيفيها ديتيكسيون موفمون ولا جينيرال، تحط له الديلي نتاعو مليون لوين، تختار الايامات اللي باش تخدم فيهم لونجسترمون هذاك. دونك على الايامات الكل. دونك اذا حطيتو انت الكونتينيو دونك باش يطلع لك هنا الخط نتاعك يولي اخضر، واذا حطيناه باغ اكزومبل ديتيكسيون موفمون باش يولي الخط نتاعنا اصفر. ونجمو كوبيوه فير لي كاميرا الكل باش ما نقعدوش كل كاميرا نكونفيغوريها وحدها.
دونك سيليكسيوني لي كاميرا نتاعي الكل يوليو كلهم هنا بار ديتيكسيون موفمون. نكليكيو بعد سويفون. دونك هذه توا هنا السناب شوت نتاعنا انستونتاني، هذه معناها بالونجلي راهي سناب شوت. وكون انت تحب تعمل الكونفيغوراسيون تاع سناب شوت دي زيماج تاخوهم تعمل معناها لي كاميرا تعمل لك دي كابتور على دي زيماج معينين. تحب بار ديتيكسيون موفمون ولا تحبهم ديريكت معناها ديما يعمل دي كابتور بتاع تصاور في الانستونتاني. دونك زاد هذه انت تولي تكونفيغوريها، كليكيو سور تيرميني. هكا نكونوا عدينا الانيسياليزاسيون تاع الدي في ار نتاعنا. دونك هذه حاجه وافيشينا تو فوليفو شونجي لا ريزوليسيون. دونك قرا ليكرون نتاعنا تسبورتي الفول اتش دي. دونك هو دي في ار هنا خيرك تحبش انت تقلب لافيشاج نتاعك على الفول اتش دي. اذا مش نكليكيو سور اوكي مش يقلب الريزوليسيون ويعمل الريديماراج نتاعو. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون، تابعونا في دي فيديو قادمين ان شاء الله.